مساء النور الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا الجزء الثالث في هاد الزواقه هذه، من بعد ما درنا الجزء الاول، الجزء الثاني. اليوم غادي نتعلموا هاد المربعات اللي كيكونوا هنايا في الجنيبات. واحد الحاجة غادي نقولها للاخوات اللي ما كيعرفوش يطلعوا الرنده في الهواء، كنقول لهم بامكانكم ديروا الضفيره من هاد الجهة ومن هاد الجهة باش تطلع لكم الرنده في الوسط. وهنايا فاش كنجيو نديروا المربعات، يعني اول حاجة هو بالنسبة للاخوات اللي كيقطعوا، يقطعوا الثوب. اللي ما كيقطعوش، مثلا انا ما كنقطعش، كنطوي الثوب على هذا الشكل هذا. وفاش غادي نبداو، ضروري كنديروا واحد، كنمشيو ونجيو، وعاد باش نديروا هذا المربع هذا، حيت ما يمكنش نديرو مربع مباشره، باش هاد القنيت هذا كيجينا مقاد. مثلا هنايا الى جبدتو، مثلا فاش كنديوه للحديده، هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا، وكيجي القنت عاطي واحد المنظر وجاي زوين. فاش كنبداوها نيشان بالمربع، راه كيجي ديك القنت ماشي هو هذاك، ما كيجيش مقاد. اذا هانتوما معايا، ثبت هنايا الحرير في الرانده، وهنايا كنا خلينا ربعه نتاع الغرزات. اذا غادي بديت انا من هاد الجهه، ثبت الحرير في هاد الجهة نتاع الرانده، ما بغيتش نشد من هنا. بديت من الرانده، وغادي نضربوا كل غرزه نضربوا فيها. كنت خليت ربعه نتاع الغرزات من الجوانب بجوج. اذا الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، هذه الثالثه، وهذه الرابعه. دابا غادي نضرب في الثوب باش كما قلت لكم ما يبقاليش القنت معوج. على هذا الشكل، وهنا كنبقى نزير هاد القنيت هذا، هاد الغريزة هذه كنزيرها باش تجيني مقاده، وكنرجع كل غرزه كنضرب فيها بهذا الشكل. نضرب في هاد الغرزه اللي في الرانده ونرجع عاوتاني كل غرزه كنضرب فيها. بطبيعة الحال انا هنا كنزير يديا، الرانده نتاعتي كاملة كنزير فيها يدي، ما كتبقاش مرخوفه. انا دابا عاوتاني غادي نضرب في الثوب ونرجع كنضرب في الغرزه الاولى، الغرزه الثانية. صافي، انا درت جوج غرزات وغادي نقص، غادي نحسب هنايا. المهم، نتوما هنايا على حسب الاختيار نتاعكم وكيفاش كتشوفوا الرانده، واش عندكم واسعة ولا ضيقه. بالنسبة لي انا غادي نجي لهنا لهاد الرانده اللي خدمها انا في الهواء الحاشية، نحسب هنايا واحد، جوج، الثالثة هي اللي غادي نضرب فيها، وغادي نقز على هاد جوج غرزات من هنا، وغادي نطلع لهنايا في هاد السطر ونضرب، نحسب الغرزه الاولى، لا الثانية، الثالثة هي اللي غادي نضرب فيها على هاد الشكل هذا، ونجر هاد الحرير هذا كنجرو شوية، ماشي نخليه واسع، حيت القياس نتاع جوج غرزات. ندير الغرزه الاولى، ندير الغرزه الثانية، والغرزه الثالثة كنضربها في هادي. صافي، دابا غادي نبقى نخدم، الغرزات نبقى نخدم غير في هادي، نطلع بالهواء من هاد الجهة ومن هاد الجهة، نضرب في الغرزه هادي الاولى، هادي الثانية، وهادي الثالثة. عاوتاني غادي نرجع، ما غاديش نضرب هنايا في الرانده، غنرجع يعني في هاد الحاشية هادي غادي نرجع نضرب في الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، هادي الغرزه الثالثة. البديه راه مازال ما غاديش يبان لكم مزيان حتى نطلع شي شوية عاد كتبان. نرجع نضرب في هاد الغرزه. في هاد الغرزه نعاود نرجع بهذا الشكل هكا. دابا هي غادي نشوف القياس انا اللي خليته من هاد الجهة غادي نخليه من هاد الجهة صافي. القياس اللي خليته هنايا في هاد الرانطه غادي نخليه في الثوب باش يجيني يطلع ليا توازن ما بين الجوانب بجوج صافي. غادي نضرب هنايا ونرجع نضرب في هاد الغرزه ونضرب في هاد الغرزه ونضرب في هاد الغرزه هادي صافي هكايا. بالنسبة لهنايا كنزيرها الغرزه اللي كنضربها في الثوب كنزيرها مزيان، وهنا الغرزه اللي غادي نضربها في الرانده ما غاديش نزيرها. اذا غادي نشوف واحد جوج وغادي نضرب هنايا بهذا الشكل هذا. نخلي هاد شوية هاد الخيط هكا شوية ندير فيه جوج غرزات اولا جوج عقدات، العقدة الاولى العقدة الثانية. عاوتاني نضرب في هاد الغرزه المشتركة هي اللي هي الثالثة كنشركها مع هاد المربع هذا ونرجع هنايا كل غرزه كنضرب فيها بهذا الشكل هذا. ما نضربش هنايا دابا في هاد الحاشية هذه كنرجع كل غرزه كنضرب فيها. نعاود نرجع صافي. وصلت لهاد القنت عاوتاني نرجع دابا هي غادي نجي عاوتاني القياس اللي انا خليته هنايا خصني نخليه هنايا، نخلي هذا القياس على هذا. المهم هذا القياس هذا هو هذا هو هذا، وكنبقى ماشية بنفس القياسات. هنا كنديرو عيننا ميزاننا. هاد الغرزه اللي انا غادي نديرها في الثوب غادي نزيرها مزيان على هذا الشكل هذا، ونرجع نخدم في هاد الغرزات، الغرزه الاولى الغرزه الثانية الغرزه الثالثة. هنا كنقز واحد جوج ثلاثة كنضرب فيها وكنخلي هاد شوية د الخيط بحال هكايا. بالنسبة هاد انا وريتكم هاد الطريقة هي نفسها غادي ديروها هنايا. مثلا هنا كنا كنزيرو مع الثوب، هاد الغرزه كنزيروها مع هاد الثوب، هنا غادي نزيروها مع الرانده، يعني نفس الشكل. هي حيت هنايا عندنا هنا الثوب هنا عندنا الرانده. هنا غادي ندير جوج غرزات، وكاين اللي غادي يديرها بجهة مقلوبة. مثلا هاد الحرير هذا اللي خليه اللي كنقص انا عليه من هاد الجهة كنخليه شوية واسع، غادي يخليه من هاد الجهة، يعني نفس الطريقة. غادي نلاقي مع هاد الغرزه. بالنسبة للاخوات اللي ما غاديش يفهموا يعاودوا الفيديو من الاول، راه طريقه سهلة وركزوا شوية باش تفهموا. المهم هنايا انا راجعه عاوتاني غادي نرجع كل غرزه كنضرب فيها صافي. وصلت لهنا دابا غادي عاوتاني نرجع، وهاد السطر هذا اللي انا هابطة فيه دابا غادي نضرب في الثوب. غير هو باش تعرفوا شحال القياسات كاين لي هذا. شوف ها نتوما كاين هاد الخيط هذا اللي منه للرانده ياك، وكاين هاد الغرزه هادي، وكاينه هادي صافي. ملي كنديرو هكا كنضربو في الثوب صافي، ونفس القياس كنمشيو مع القياس مقاد باش ما يجيناش جهة اكثر من جهة صافي. دابا انا زيرت هادي فاش كتضربيها في الثوب كنزيروها مزيان ونضربو في الغرزات الاخرين، الغرزه الاولى الغرزه الثانية. الغرزه الثالثه. ومن هنا صافي، ملي كنديروا ثلاثة نتاع الغرزات وهذه مزيره، كننتقلوا عاوتاني للراندا، واحد، جوج، ثلاثه، كنحسبوا وكنخليو شوية الخيط مرخوف بحال هكا، القياس نتاع جوج غرزات، وكنديروا جوج عقدات، العقدة الاولى، العقدة الثانيه، العقدة الثالثه، كنشركوها مع هاد المربع هذا، وصافي كنبقاو طالعين بحال هكايا. نتوما نحل لكم تشوفوا كيفاش غادي يجي. هانتوما فاش كيتجبد راه كيجي مهم. دابا يا حيت الواحد فاش كيكون كيخدم الراندا راه كتكون شوية ماشي باينه، ولكن ملي كيتحدد راه كيولي يبان. هانتوما شوفوا معايا الزواقه كيفاش كتجي. الصراحة الزواقه سهله، خصها غير شوية نتاع التركيز. ونتمنى انكم تشاركوا الفيديو مع الاخوات اللي باغيين يتعلموا الراندا ويستافدوا حتى همايا. ونتلاقاو فيديو جديد ومع درس جديد، وبسلام عليكم.